اول حاجه بحب ابدا بيها يومي هو ان انا املى ميه واخليها جنبي واشرب ميه طبعا الصبح. انا في العادي اصلا انا بحب الميه جدا وبشرب ميه كتير جدا في العادي، بس ده ما يمنعش ان انا اكيد بنسى الصبح زي اي حد، خاصه ان انا لسه صاحيه، فبخلي الكوبايه بتاعتي جنبي او ازازه او اي حاجه تبقى حاجه اول ما هصحى اشوفها قدامي فافتكر علشان نشرب ميه الصبح. واخيرا القراءه بقت عاده صباحيه عندي، الحمد لله بقيت منتظم عليها في اغلب الايام. طبعا انا كان بقالي كتير قوي بحاول اتعود على القراءه الصبح، واخيرا بقت جزء من الصباح فعلا. بفضل اخلصها الصبح لسببين اساسيين: اولا انها بتخلي يومي يبدا بدايه لطيفه جدا، بتبقى حاجه جميله ان احنا نقعد نعمل حاجه غير السوشيال ميديا اول ما نصحى. تاني حاجة ان لما نبقى عايزين نتعود على حاجة ونعملها في فترة الصبح بجد يا جماعة بتبقى احسن بكتير لو جربته. احتمالية اصلا ان انا افضل اجلها لحد ما انام بتقل جدا، وفكرة ان انا بدأت يومي بان انا خلصت كل الحاجات اللي انا كان نفسي اعملها دي بتبقى شعور مختلف تماما. من اوائل الحاجات اللي بعملها في يومي هو ان انا بكتب التودو ليست بتاعتي. طبعا في حاجات بتبقى مكتوبه من امبارح، اللي هو كنت بفكر هعمل ايه بكره وكده واكتبها، بس ده ما يمنعش ان لازم الصبح اقعد اكتب التودو ليست بتاعت اليوم. في حاجات كتير ببقى كنت ناويه اعملها واقرر ان لا انا مش في المود النهارده مثلا. ازود الحاجات اللي انا كنت اوريدي خلصتها. يعني انا وانا بكتب التو دو ليست هنا كنت فعليا عملت كذا حاجه من الحاجات اللي انا عايزه اعملها النهارده زي القراءه مثلا، بس طبعا بكتبها برضو واقوم شاطبه عليها علشان بيبقى شعور جميل. فمش معنى ان انا كتبت التو دو ليست من امبارح او ان انا اوريدي خلصت حاجات كتير ان انا مش هكتبها، لا بكتبها وابدا اقعد افكر طب هنعمل ايه، وافكر في التفاصيل اكتر بقى هعمل ايه امتى وازاي والترتيب وكده. من العادات اللي انا مبسوطه من نفسي عشان الحمد لله بدات انتظم عليها اكتر من قبل كده بكتير هي الرياضه. كان بقالي برضو فتره بحاول اللي هو تبقى اكتر من مره في الاسبوع مثلا، فحاليا الحمد لله بقيت بعملها تقريبا يوم ويوم لا. بشغل اي فيديو على يوتيوب، غالبا بلعب مع كلوي تينج، يوتيوبر مشهوره جدا. هسيب لكم اللينكس بتاعت الحاجات دي في الديسكربشن بوكس كلها. بس عامه ان انا العب كل يوم 10 دقايق او ربع ساعه الصبح بجد بحس ان انا اللي هو انا مهتمه بصحتي وبحس ان نشاط اكتر وكل الحاجات دي، وفعلا فعلا يا جماعه بيبقى الموضوع رائع. فلازم تجربوا الموضوع ده وحاولوا تدخلوا الموضوع مش الهدف ان احنا نخس او نغير شكل جسمنا او الحاجات دي، مش لازم عشان انا عايزه اخس هلعب رياضه، لا هو لاجل الصحه والسعاده مش اكتر. وعلشان المصداقيه لازم اقول لكم ان انا ما بعملش كل يوم فطار شكله جميل كده خالص، واساسا في ايام كتير قوي ما بفطرش اساسا وبكسل. بس لما ببقى في المود ولما ببقى عايزه ابدا اليوم بقى بدايه احلى كمان بقى واحس ان انا واحده جامده وكده، بدخل بقى اعمل فطار شكله جميل ويبقى حاجه صحيه طبعا وكل الحاجات دي. انا في العادي لما بحب اعمل فطار صحي بستسهل الشوفان عشان انا بحبه جدا اصلا. بس النهارده قررت اعمل بقى اللي هو البيض العيون ده، وعملت ما كانش عندنا توست فجبت الفينو وعملته بالشكل الغريب ده، ما اعرفش ايه الهدف، وحطيت عليه البتاع وحسيت بقى ان شكله جميل وان انا ليا مزاج افطر بقى. فجربوا الموضوع ده ان انتوا تعملوا بالفينو كده، والله بيبقى عظيم، انا بحب طعمه برضه. ف مش كل يوم الفطار بيبقى شكله محترم قوي كده، الفطار ده كان شكله جميل زياده شويه النهارده عشان الفيديو، بس ده ما يمنعش ان الفطار اللي شكله حلو بيبدا اليوم بدايه مختلفه برضه يا جماعه فعلا، وخاصه لما يبقى حاجه صحيه واحس ان انا واحده جامده مهتمه بصحتها. صباح الخير يا جماعة، عاملين ايه النهاردة؟ انا لسه فاكرة اقول صباح الخير، الساعة بقت 8:30 حرفيا، انا صاحية من الساعة 6 اصلا، بس عادي مش مشكلة مش ازمة. النهاردة
انا مبسوطه جدا جدا ان انا قاعده بصور دلوقتي روتيني الصباحي، علشان انا كانت من اهداف السنه ان انا يبقى عندي روتين صباحي محترم وابقى راضيه عنه، يبقى بيشجعني وبيظبط يومي وكل الحاجات دي. ففكره ان انا قدرت ابني روتين صباحي خلال اول 3 شهور من السنه، فانا خلاص اقنعت نفسي ان انا نجحت في اهداف السنه كلها يعني. المهم بقى علشان تبقوا واخدين بالكم، يعني انا في العادي ترتيب الروتين بتاعي بيبقى مختلف شويه عن اللي انتوا شفتوه. النهارده انا كنت خارجه وكان ورايا حاجات مختلفه وكده، انما في العادي يعني انا ببدا يومي لو انا قاعده في البيت او مش ورايا حاجه مستعجله لها. انا في العادي ببدا اليوم بان انا اول حاجه بعملها بحط القهوه على النار، والقهوه على النار بقرا الاذكار بتاعه الصباح، اذكار الصباح. وبعد كده بصب القهوه، على ما القهوه تبرد بكون انا كتبت التو ليست. بعد ما تبرد شويه اقوم واخداها وانا بشرب القهوه ابقى بقرا القراءه بتاعه اليوم. ده العادي. وبعد ما بقرا قراءه اليوم بقعد بقى امسك الموبايل بقى واقلب واعمل كل الحاجات اللي ملهاش لازمه دي، بضيع وقت شويتين 3. وبعدين لو ما فطرتش افطر، وبعدين بلعب رياضه. ده الروتين العادي، وبعدين اشوف بقى هعمل ايه في اليوم. بس النهارده بما ان كان عندي حاجات يعني عندي امتحان وكده، فانا ما كانش هينفع مثلا اشرب القهوه الساعه 6 الصبح، لان انا على ما تيجي الساعه 10 اللي هو ميعاد الامتحان هتبقى القهوه بطلت تشتغل، فلا مش هينفع. وعلى ما يجي بقى الامتحان اللي بعده، ان هم النهارده امتحانين، هتبقى مشكله. فعشان كده اجلت الموضوع ده شويه وبدات بالقراءه. الرياضه هعملها اما اروح، بس هحطها في الروتين الصباحي عشان هي جزء من روتيني الصباحي. معلش يا جماعه، المفروض ان الروتين الصباحي انا اصور لكم لحد ما انزل، بس هنحط دي كده نوع من انواع اصل ما هو لازم، معلش اصلها جزء من الروتين يا جماعه، وبقالي كتير قوي منتظمه عليها، فمش معقول ما اطلعهاش في الفيديو في الاخر عشان عندي امتحان وهضطر اعملها اما اروح. اوكي، فبس انا بجد حاسه ان بقالي كتير جدا ما صورتش، اللي هو انا حاسه ان بقالي كتير قوي ما قعدتش هنا وقعدت ارغي معاكم كده، والموضوع سخيف جدا عشان يعني فتره الامتحانات بقى. والفيديو يعني الفيديوهين اللي فاتوا، الفيديو اللي فات ده كان متجهز له من بدري جدا، كان جاهز بقاله كتير جدا، فانا ما صورتش، كنا اصلا في نص الامتحانات عشان كده كانت مقصوده يعني. والفيديو اللي قبله برده كان متجهز من قبلها بحبه حلوين، وعشان الامتحانات طبعا ما كنتش عارفه اصور اي حاجه، فانا حاسه ان بقالي كتير قوي ما قعدتش اتكلم يا جماعه. واو بجد. فانا دلوقتي مبسوطه بجد. المهم انا دلوقتي هقوم اقرا الدرس اللي انا بقول لكم عليه ده، ابص عليه تاني واحط تبع الشاحن واجهز الحاجه، وبعدين انزل الامتحان ويبقى الفيديو خلص. بس كده. المفروض ان الدرس ده انا ما بحبش على فكره اراجع الصبح خالص، يعني عمري ما براجع الصبح قبل الامتحان. بس الدرس ده انا كنت عارفه ان انا مش مذاكره بضمير اساسا، فقلت هبص عليه. وجماعه بجد انا جايه لكم من الفويس اوفر من المستقبل، ويعني الامتحانات خلصت اصلا، بس بجد يا جماعه 3/4 الامتحان كان على الدرس ده حرفيا، فانا فخوره ان انا كنت بصيت عليه. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside. يا جماعه انا جاهزه دلوقتي ومش ناقصلي غير الشراب والكوتش والكمامه، فالمفروض انزل دلوقتي، بس انا هقف اتدلع شويه واصور لكم اوترو كده. وبكده تكون ده نهايه فيديو النهارده لروتيني الصباحي. اتمنى يكون عجبكم وفاتكم. لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير لاصحابكم عشان نقدر نوصل اكبر عدد ممكن من الناس. سبسكرايب او اشتراك في القناه، وفعلوا الجرس عشان تجيلكم كل الفيديوز الجايه. فولو على فيسبوك وانستجرام، هسيب لكم اللينكس في الديسكربشن بوكس، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. بصوا اللوحه دي، بصوا بحبها جدا، اسمها مكتوب عليها القهوه لا تشرب على العجل. هي مش باينه عشان انا بصور يعني الكاميرا السيلفي، بالعكس، بس بحبها قوي والله. يلا كفايه كده النهارده، ويا باي باي. صدقوني على ما الفيديو ده ينزل هبقى انا خلصت امتحانات. ايه الجمال ده، انا زهقت والله، الترم طول اوفر، انا تعبت وفرهطت. يلا مع السلامه يا جماعه.